السلام عليكم، bonjour، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار بيع وشراء العملات الصعبة في السكوار أو السوق السوداء مقابل الدينار الجزائري. نبداو بالأورو. 100 أورو اليوم يشروها عليك 2,500,000 حتى 2,510,000. Une somme كبيرة يشروها عليك ب2,520,000. كي يبيعولك 2,540,000. 100 دولار يشروها عليك 2,330,000 حتى 2,350,000. Une somme كبيرة يشروها عليك 2,370,000. كي يبيعولك من 2,380,000 حتى 2,390,000. 100 pound يشروها عليك 2,920,000 حتى 2,950,000. كي يبيعولك من 2,960,000 حتى ل3 ملايين. هاد الأسعار تختلف من ولاية لأخرى ومن تاجر لآخر. و bon، اكتبوا لنا في التعليقات شحال راهي لاحقة عندكم الأسعار وش من ولاية، وما تنساوش j'aime و commentaire و partagez الفيديو باش تعم الفائدة وباش la chaîne تاعنا تزيد تكبر وتتطور، ومرحبا كاع المشاركين الجدد. شكرا.